هون شكلها ننوش عجبتها القعدة جوا. خليني، وين الحرمة؟ وينك يا حرمة؟ شو يا عمري؟ شو هدول؟ رصورات رصورات، شبكن شبكن شبكن. شو يا حرمة؟ بكره حضري حالك، بدك تفيقي بكير، بدنا كسر سفرة غير شكل. كسر السفرة هيك بالشامي. هيك كسر سفرة. ايوه كسر سفرة. كسر السفرة. مو تكسروها يعني تكسروها، اكيد لا. كسر سفرة يعني هيك، عرفتوا شو يعني؟ يعني بدنا نفطر، انه يكسر السفرة، انه ياكل له لقمتين ويطلع على شغله. بكره رايح بدي يروح على القهوة. ايه زمان. شو فاكرين عم بمزح؟ انا صاحب كافيه؟ شو مفكرين انتم؟ والله بالمسلسل حطوا صاحب كافيه. يا ساتر. هلا ما بعرف، انا هذا ال story ما راح انشره لاخذ الموافقة، انه لازم احكي شو انا دوري، بس لازم انه انا صاحب، انه صاحب كافيه. وشو بدي اقول لكم؟ يعني الشخصية اللي بتشوفوها، بس انه مشاغب مشاكس، عنده شوية امور. ما فيني، انا بحب الشغب، الشغب يعني بالحياة، مش الشغب الشغب هذاك، لا. شو يا بابا؟ امسك ايدك. بدك تمسكي ايدي؟ بس ليش ايديكي باردين؟ والله ما بعرف ها؟ ليش. بس لا لبسيها غيره. لا شو؟ لا بدنا نقعد، بدي اقعد فوق على، ما بدي، انا ما بدي اماكن داخلية. هو في تراس، مزعج. في تراس. انا بس عم ندخل على التكييف. هلا برا في تراس وفي هاي، بجوز يبردوا. ما عندي غير جاكيتي. وين الجاكيت؟ ما في عندها جواكيت الاولاد، اولادنا ما عندهم جواكيت. ما جبتي لهم؟ طب انه مثل سند يعني، قصدي مو شرط يعني مشان كتافها، لانه كتاف دائما الكتاف بيبردوا. شلون هيك بدنا نمشي فيها هاي؟ اولادنا من الاساس بالامارات ما عندهم جواكيت، ما بنلبس جواكيت نحن يعني. قصدي انا هلا النسمه، على فكرة النسمه هلا عنا غير شيء، هلا اجواء غير شكل. شوفوا نحن بسوريا عندنا البرد برد والشوب شوب. البرد بقص البسمار، بنقول له بقص البسمار يعني يا زلمة. ايه بس هلا الاولاد مثل ما مريم ممكن. طيب تعي نجرب، يلا تفضل. يا عيني عليك ملك. يا عيني عليك، شو اليوم بدي نام وانا بصفن بالسقف. اطلعوا بابا اطلعوا، يلا حبيبي يلا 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 let's go. ريحني، ما بدي غير ثيابي. ايوه لا ما بدي بدل ثيابي، شو بدي بدل ثيابي؟ ليكو عوني قاعد هونيك، شايفينه مثل النمس بيقعد هونيك وبيراقب. شو عوني يا افندي؟ يلا تفضلوا، بدنا نروح هلا نتعشى. okay، ومن بعد العشاء معزوم على سهرة، بدي اخذ ننوش وروح انا. والله جوعان حبيبي، جوعان. يا ميت اهلا وسهلا فيكم، اهلا وسهلا. يا والله ميت السلامة. ليك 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 جايبين معهم بوكيه ورد. انا اتفقت معهم، دفعت لهم حقها مشان يجيبوا لي اياها. شو رايك؟ نقطشها هيك دغري. ها؟ كنا ننوش بايدها بوكيه الورد. شمميني لاشوف هالوردات. والله ما كان في داعي، والله ما في داعي. تسلموا، الله يخليكم. لا نحن بدنا نمشي والله، بدنا نروح نتعشى. الله على الورد الطبيعي، شموا شموا شموا، والله تسلموا. الشام منورة منورة بوجود أهلها. ما في ننوش، شيف شيف ننوش. لا انا عم رجع لهم البوكيه الورد، انا عم بدل لهم، عم رجع لهم اياه. خذ خذ عم، لا شو عم رجع لهم بوكيه الورد. يا رب. هذا ريشو لما يتلبك. والله انا وقت تشوفوني على الواقع انا هذا بخجل، ما تفكروا. بخجل ولا بخاف من مرتي، ما بعرف، واحد من اثنين ما بعرف. كمان وحدة ثانية؟ يي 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 ما شو طلعت بالتصوير، معلش طلعت بالتصوير البنوتة عادي. ايه كمان جايبين هي لمين هلا؟ طب هلا هي okay فهمنا هلا قلنا هي الصغيرة لمين؟ لميرو؟ انا هيك شي فخذ لحم ما حدا جايب لي. معنا بسيطة، انا دائما مظلوم يا ناس، يا ناس بدي اعيش دور باب الحارة. ها؟ ما عندك مطبخ؟ ما عندي، انا دائما مظلوم. ايه جايبي لك كمان، جايبي لك دبدوب. قلت لي thank you. اوه انت كمان. ها هاي صار عندك اصدقاء، بسم الله ما شاء الله على البنوته الحلوة ما احلاها. وعم تاكلي علكه ست راسي؟ ها؟ هذا بده بطاريات. طيب يلا روحوا حطوهم هلا بالغرفة. يا حبيبتي والله اهلا وسهلا. بسم الله عليك، بسم الله ما شاء الله. بنات يا رب بنت مع مرتي، يا رب يا رب بنوتي، يا رب يا رب صبي. هلا عني انت والصبيان اخي، اتركني من الصبيان بوس ايدك. ما شايفني هذاك اجاني ابو منصب، ناقصني مناصب انا، ابو منصب يقعد تعال. يلا خلي يتصور هيك شوي، شايفين عم ينظفوا، عم ينظفوا. شوفوا هون يا اخي، يا اخي والله العظيم تعالوا نتعشى هون. انا بدي هون معلم، والله عندهم مطبخ ليلي، مطبخ ليلي على جد. النومة بارض الديار حلوة. بيسمحوا لنا هون؟ لا. الله يغضب على عدو. بس بتشخر انت؟ بشخر؟ لا والله، والله ما اسالها، اسالها الله لا يسامحك، اسالها اسالها، خليتني هلا الله يسامحك، والله ما بشخر انا. ما انا مريح الكنبة. ها؟ ما انا مريح. لك مو كنبة يحط هيك دوشكه بالارض ونام معلم. لا هي شلون شو اصلا؟ بتحط مخده بالصيف بعد ما تشطف على الارض معلم، على الارض معلم، على الارض والله. نومه صحية فارطه المعدة. كسرت مرايتي، يا سلام. والله فتحت هاي لقيتها مكسورة. يعني تعرفوا شو منيح؟ منيح أنا نسيت وجبت مراية تانية. أنا نسيت إنه معي مراية بهي الشنطة، فجبت مرايتي اللي أنا بحطها قدام التسريحة تبعيتي. المهم ما بأثر، المهم رح آخد أحط شوية بلاشر وهيك ونظبط حمرتنا. وبعد يا ماما انكسرت بالشنطة، شو بدي اساوي؟ ناخد قلم حمرا كمان، نظبط هيك الرتوش على الخفيف. حسيت السفر باين علي بتعب، يعني هيك تعبت، عرفتوا؟ فنظبط ال make up شوي وبعدها طالعين. ريتشا مستناني برا. ميرا العسل جمالها الحلو صارت جاهزة. سنود يا عمري والله رح نروح، طول بالك، في كثير شغلات رح تعملها. فالمهم بدي اجهز معكم هيك بسرعة. ما بعرف احط ايلاينر ولا لا. والله انا برأيي لا، ما بعرف، بدنا نرجع نطلع مرة ثانية، فبرأيي لا. شو رأيكم؟ خلص خليني على المسكرة والحمرا بس. صح، أنا قصدي بيوت الدمشقية القديمة زمان اللي نحن وعينا عليهم بالمسلسلات الشامية، بس أكيد نحن بسوريا مو كل بيوتنا هيك، لا، بس نحن كتراث عم نحكي كتير مشهورة عنا هاي البيوت الشامية القديمة، عرفتوا؟ فأنا يعني كنت متحمسة كتير، فما تدققوا كتير لما حكيت أول ما جيت، بس أكيد أنا بقصد مثل ما قالت البنوتة إنه هدول البيوت الشامية القديمة اللي نحن وعينا عليهم مثل باب الحارة والمسلسلات الثانية الشامية، عرفتوا؟ بس أكيد عنا كتير بيوت، أشكال كتيرة بسوريا، عنا فيلل، عنا قصور، عنا كتير أشياء، بس البيوت الشامية هي أكتر بيوت مميزة عنا ومشهورة ومن التراث تعتبر. هلا عم بتجهز معكم بسرعة وحبيت هيك دردش معكم. عن جد I love you عيلة التشوننوش من كل قلبي، وبدعي للكل انه يجوا على سوريا ويشوفوا احبابهم ويجتمعوا بالناس المتغربين عنهم، من قرايبينهم لاهلهم، اخواتهم، اي حدا غالي على قلبهم. انا قلت لكم ما دفقت مش دموعي ابدا بالمطار، لاني طلعت صغيرة، رجعت متزوجة، عندي اولاد، اخي مانو بسوريا، يعني عرفتوا كذا شيء. فلهذا السبب انا ما قدرت امسك حالي، وبصراحة استرجعت الذكريات اللي حتقولوا انه شو طلعت صغير. صح طلعت صغيرة، بس يعني الي ذكريات بسوريا، مو انه مالي درست للتاسع انا هون، عرفتوا؟ فالي ذكريات بسوريا، والي رفقه، الي ناس، بس اللي سافر، اللي ضل، اللي توفى، يعني كثير اشياء. بس اكثر شغله الصراحة يعني هي يعني بقول شو بدي انه اخي، عرفتوا كيف؟ لانه انا شو اسمه، اخي لما اسافر من سوريا قال لي يا ريت لو انه شفتك قبل ما اسافر، وجيت على سوريا هو ما هون، وانا اخي الكبير توفى بالشام. يعني انا اول مرة بجي على الشام، عرفتوا كيف؟ تذكرت كذا شيء، لهيك ما قدرت امسك حالي. وان شاء الله يا رب هيك بجتمع باخي الثاني ان شاء الله عن قريب، وانتم كمان تجتمعوا مع كل حدا غالي على قلبكم. صح، هدول مرة كتبتوا لي أراتي ببيتي القديم، أول بيت سكنت فيه بالإمارات، وقتها كان عندي ديكور، قلت لي ننوش ليش ما بتحطي أراتي؟ حكت لي كلمة أمي أنا هاي كنت أعرفها يعني زمان، بس عن جد حتى هي نسيتها، يعني لما شفتهم تذكرت زمان، لأنه ما في بيت سوري ما عنا. حكت لي كلمة أمي. عجبكم؟ عجبكم يا جماعة؟ طلبت عم بقول لها اعطيني بوسه، ما اعطتني البنت، لك ما اعطتني بوسه. اعطيني بوسه. لا خلص. ما شاء الله، لك بتشبه بنتي كثير، بتشبه مريم ما شاء الله. بابا شو رايكم نروح نضبهم نخبيهم ونروح ناكل؟ مالكم جوعانين؟ بابا بس هيك. بس هي. طيب okay. جايبك تاكل برجر، جايبك على الشام تاكل برجر، جايبك على سوريا تاكل برجر، مش ما اكلين برجر لطالع من اذانينا. شو عجبك؟ جاي ياكل برجر الصبي. هلا بنشوف شو في. شو هاي الحشرة اللي طايرة هون؟ هذا بيكون برا. يلا رنوش بس لتخلص، يعني جعنا والله جعنا. لك بعدين بنركبهم، بعدين يا بابا، بعدين يا حبيبي، بعدين بعدين بنركبهم. اربطها ابو معلاق تخين، اربطها اربطها لا تلي، وجيب لهم بطاريات بطاريات للاولاد. عطو عطو لك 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 انت لك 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 العرض العرض يا ندل. باي الله معكم. تعال تعال ولا تعال هون، تعال في جلسة جوا بيني وبينك، تعال ادخلوا ادخلوا. ايه خذ حطهم حطهم يستر على عرضك، حطهم جوا. ادخلوا ولا سند ولا لهالشي بجيب جنبك. هلا بتشوف. هي لميرو تهتمي بالوردة okay؟ هلا بنخليهم يحطوا لنا اياها بشي فازة او شيء. خذي حبيبي خذي. حبيبي لحماتك مو لميرو. بالله؟ ايه لحماتك اللي هي حياتك نور. يا عمري انا رح اجيب لك، انا رح اجيب لك، انا انت الورد كله انا انت الورد على الرفوف. وبعدها رديت عليكم قلت لكم شو هاي القراتي، انا اول مرة بسمع. هلا شو قالت لي امي كلمة خوارج، ما حكت لي كلمة امي انا هاي كنت اعرفها يعني زمان، بس عن جد حتى هي نسيتها. يعني لما شفتهم تذكرت زمان، لانه ما في بيت سوري ما عنا من هاي الشغلات بسوريا. فلهيك سالت ماما عنا شو اسمها، لاني انا نسيانه. هدول شو بتسموه انتو؟ من هاي الشغلات.